Hello les copines, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. Finalement نتلاقاو في هاد la nouvelle vidéo اللي راح تكون une vidéo vlog. على بالي بلي طولت عليكم، عندي presque un mois ما صورت لكمش، mais parce que tout simplement j'avais pas le temps dernièrement vu que ولينا نقراو et tout, la journée تاعي راهي trop chargée. En plus من la dernière vidéo اللي درتها لكم تاع l'anniversaire, franchement tellement تعبت فيها بزاف بزاف، donc كان لازمني une petite pause من tout ce qui est تصوير vidéo YouTube, les réseaux sociaux et tout. Donc كنت نروبوزي شويه ودوكا وليت ليكم، وبغيت نقول لكم merci infiniment كامل البنات اللي بعثوا لي في انستغرام: ماجي وينك، علاه ما كيش ديري لنا des vidéos et tout. Merci infiniment، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. Sinon في هذا الفيديو اللطيفه الظريفه الخفيفه اللي جيتكم بها اليوم راح نبارطاجي معكم كيفاش تفوت ma journée. Aussi راح ندير لكم روتيني العنايه بالبشره، وراح ندير لكم ثاني واحد la recette facile ماسيل تاع le cake، واحد le cake هكا جربته وعجبني، بنين بزاف و la recette تاعو facile، donc قلت علاش لا لا ما بارطاجيش معاكم. Et voilà, donc j'espère تعجبكم la vidéo. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتخليو لي les likes تاعكم، les commentaires تاعكم و les propositions تاعكم على les vidéos الجايين. Voilà, donc انا نروح نبدل mon pyjama، نلبس ال outfit تاعي ونعتها لكم ونقول لكم c'est parti. Alors les copines, دوكا حنتلاقى صاحبتي نور ونخرجوا ensemble، نروحوا l'université, après نروحوا لواحد l'endroit هكا فتح جديد ناكلو ثم ولا نديو حاجه ناكلوها. راح نبارطاجي معكم اي حاجه راح نديروها. ال outfit اللي لبستها اليوم، لبست هاد le manteau هكا oversize، تعرفوا déjà، un pull ف le gris كيما هكا، pochette noire، un legging هكا ف le noir مع des bottines chaussettes كيما هكا. Voilà، هذا تاع ال site New Chic. Voilà, donc هذه هي my outfit تاع اليوم. كي نخرج ان شاء الله حنقول ل ma copine نور تصورني باش تشوفوا ال outfit كامل. En plus نخليكم فوتو في انستغرام وانا لابسه هذا ال outfit. Donc نخرج وراكم معايا في اي حاجه راح ندير. Alors les copines, دوكا راني رايحه ندير واحد les papiers عندي هنايا وراكم معايا. Copines، درنا juste تصوير على السريع، راح نحط لكم des photos في انستغرام على ال outfit اللي راني لبستها اليوم. Voilà. Bon les copines، جيت هنايا مع نور، بغات تاكل حاجه rapidement parce que ماتت بالجوع. Après نروحو l'endroit، نكملو الجوله تاعنا، نروحو l'endroit اللي رانا رايحين له. Voilà. Bon دوكا شرينا من عند فروستي وراح نروحو نلقاو une chaise ونعطيكم واش كوموندينا من عندكم. قدرتش نوبني. Voilà كيفاش يجي هذا cheesecake Oreo ben yummy. Bon les copines، هذا هو cheesecake Oreo اللي كومونديناه، donc يبان so yummy. Voilà، وكاين واحد ال groupe من هنا راهو يغني، franchement عجبوني بزاف. Yummy. Voilà les copines، دخلت للدار، بدلت حوايجي، درت mon pyjama، درت la routine اللي نديرها ديما، ودوكا direction la cuisine، راح نبارطاجي معكم la recette اللي قلت لكم عليها. C'est copines، هادوما les ingrédients تاع le cake اللي راح نبارطاجيه معكم. Sinon نتوما تقدروا تستخدموا n'importe quelle recette اللي مولفين بها وتنجح لكم، تغيروا عدد البيضات ولا المهم اي كيك مولفين ينجح لكم. انا هذا هو الكيك اللي مولفه نديرو في ال layer cake ولا في ال cake normal. هادو هما les ingrédients تاعو. عندي هنايا كاس حليب، عندي هنا كاس سكر،. هنايا عندي اقل شوية من كاس تاع زيت، هنا عندي ثلاث بيضات، تقدروا تستخدموا زوج بيضات، وهنا عندي كاكاو، vanille وخامه الحلوى. voilà، donc هذا هو الكاس اللي مولفن ندير به les mesures هادو، هذا هو الكاس. et voilà، نبداو tout de suite، c'est parti. My name, grasping into a life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Voilà les copines، sinon concernant la farine، ما عنديش هكا مقياس معين تاع la farine ندير عيني هي ميزاني، كي يوصل هكا le mélange لواحد la texture اللي تعجبني نحبس. donc نتوما كي مولفين نديروا la farine تاعكم. Voilà، وما تنساوش le sachet تاع خميره الحلوى و la vanille و c'est bon. Bon les copines، وصلنا l'étape la plus importante اللي دير la différence entre الكيك تاعنا هذا و n'importe quel cake واحد اخر، اللي تخلي الكيك تاعنا بنين. donc هنايا باش نحتاجو كاس هكا صغير، فنجان تاع قهوة من crème chantilly poudre، و هكا نفس الكاس تاع حليب، ما يكون اقل بشوية من la crème chantilly باش une fois طلعوها تبقى عاقده. ونحتاجو هنايا طوفيه شوية برك، ونحتاجو les bananes. Donc voilà، هادو هما الحوايج اللي نحتاجوهم. نطلع la crème chantilly نولي معكم نقول لكم واش نديرو بهاد المقادير. Voilà les filles، donc هذه هي la quantité اللي نحتاجها من la crème chantilly. طلعتها ودرتها. هاد l'astuce مديتها لكم normalement في la vidéo تاع l'anniversaire تاعي، مديت لكم هاد l'astuce انه كي تحبوا ديروا la crème chantilly في ال poche وتخدموا بها، donc ننصحكم انكم ديروها في papier film، تخدموا boudin كيما هكا وتقصوا من هنايا وهو اللي تدخلوه داخل ال poche تاعكم هكا باش ما تتوسخش وتعبكم et tout. شفتوا c'est difficile باش، c'est pas difficile mais c'est dégoûtant انكم تغسلوا. انا ما نحبش نغسل ال poche، تقلقني ما تتغسلش bien، donc هكا باش ما توسخوهاش. Voilà. Et voilà les copines، le cake تاعي نحيتو من ال moule. Donc voilà، franchement la recette هذه elle est super parce que ديما هي اللي نديرها في les cakes وديما يطلعوا كيما هكا و jamais ما خيبتني ويجي خفيف من الداخل بزاف. Voilà. Et voilà les copines، و l'étape suivante هو انه je vais creuser le cake تاعنا، نحيلو كامل هاد la partie، نحفرو هكا من هنايا، نحيلو une partie هنايا، après نحشيها بالطوفيه، ندير هكا خطوط لداخل هكا في هذيك الحفرة تاع الطوفيه، ونحط les bananes و la crème chantilly. Donc راكم معايا في la vidéo، شوفوا معايا les étapes. Light is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for الكيك تاعنا هكا كيما نعدت لكم. Voilà كيف يجي من داخل، ما توصلوش حتى لتحت، attention، juste نحيو برك هذاك اللب اللي كاين هكا في الكيك، ديرو cercle كيما هكا et c'est parti. Après نحتاج توفيا كيما هكا، راح ندير غير خطوط هكا رفيعة هكا من الداخل parce que déjà الكيك تاعنا راهو حلو، وراح نزيدو crème chantilly، donc راح ندير خطوط تاع توفيا. the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll هذا هو الشكل تاع الكيك تاعنا، mais مازال ما خلصتش parce que راح ندير له sauce chocolat من الفوق. هادو اللي بقاو هكا بقايا الكيك هادو راح تعاودوا تقدروا تستخدموهم في بزاف حوايج، تخدموهم les magnums ولا pop cakes ولا اي حاجة، donc ما تطيشوهمش. Voilà. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Never be alone. Savannah, the beauty of the world. Voilà les copines, j'espère que تعجبكم la recette اللي بارطاجيتها معكم. J'espère انكم تجربوها وتخليو لي vos retours sur Instagram, تبعثوا لي في les messages est-ce que عجبتكم la recette ولا لا, نجحت لكم ولا لا. Voilà, sinon كيما قلت لكم je vais partager معكم ma routine للعنايه بالبشره, mais vu que la vidéo راح تجي طويله شويه, donc قلت نبارطاجي معكم vite fait les produits اللي نستخدمهم واللي نستعملهم للعنايه بالبشره presque une fois ولا deux fois par semaine. Donc قلت نبارطاجيهم معكم على السريع وندير لكم ان شاء الله une vidéo spéciale prochainement على روتين العنايه بالبشره, سواء بالبشره تاع الوجه ولا بالبشره تاع الجسم. نديرها لكم في فيديو وحدها هكا باش نعطي لكم كامل les étapes وكامل les produits من le démaquillant حتى la crème hydratante. Voilà, sinon دوكا je vais partager معكم les produits اللي نستخدمهم للبشره واللي عجبوني. اول حاجه نستخدمها اللي هي هاد les lingettes هادو اللي ديماكيو بهم. Donc voilà, هادو تاع la marque Ruby Rose. Franchement انا عجبوني, trop pratiques, surtout كي نروح تعبانه, juste نحكم وحده هكا ونحي بها ونحيو كامل le make-up, le mascara, l'eye-liner, نحيو كلش كلش كلش. Donc انا هادو ننصحكم بهم vivement. Les prix ما على باليش parce que هذه جاتني في la box اللي جاتني cadeau في l'anniversaire, donc ما على باليش ب le prix. اول حاجه نديماكيي mon visage بهذا démaquillant. هذه في حاله ما كنت غلبانه وتعبانه وكلش ندير هادو, sinon ندير le démaquillant normal. اول حاجه نديرها. ثاني حاجه نديرها للعنايه بالبشره هي le scrub ولا le gommage. هذا le gommage بارطاجيته معكم من قبل, انا اللي خدمته في الدار, خدمته ب l'huile de coco زائد البن ولا القهوه اللي déjà تكونوا طيبتوا بها هكا باش ما نديرش irritation le visage وما تكونش قويه على la peau تاعنا. Donc انا هذا يعجبني بزاف بزاف, ينحي la peau morte, ينحي les cellules mortes, en même temps ما يديرش ما يهيش البشره parce que مخدوم ب l'huile de coco اللي راح تمد كيفاش نقولوا ما تكونش بزاف قاسيه على البشره. Voilà, donc ما ديرش irritation la peau. هذه l'étape الاولى اللي هي التقشير. بعد l'étape تاع التقشير ننتقل الى l'étape تاع le masque. Les masques اللي راني نستخدم فيهم هاد الايامات, مانيش في ال mood تاع des masques اللي نديرهم من tube ونابليكيهم ونستنى ونغسل et tout. Donc je préfère هاد les masques اللي يجيو هكا en tissu, تاع ديريهم تابليكيهم تخليهم 10 minutes, un quart d'heure هكاك وتنحيهم et c'est parti. Donc يعطيو un effet, هو موش un effet اللي مطول هكا كيف genre في هذاك النهار تحسي la peau تاعك مليحه et tout, après يروح هذاك l'effet. Mais انا عجبوني quand même, نحس روحي بلي راني bien كي نديرهم, la peau تاعي راهي en bonne santé. Voilà, donc هادو تاع la marque Karité انا عجبوني, سيت من قبل واحد اخر وهذا le deuxième جاني في la box un cadeau. Après le masque نستخدم هاد les bandelettes في la zone تاع le nez هنايا. Je préfère هادو même اللي يجيو هكا مرسوم فيهم un homme, هما les efficaces. وكيما قلت لكم من قبل هادو ما ينحيوش les points noirs, mais يساعدوا على انك تنحي les points noirs, mais هما باش ينحيوهم ولا non. Sinon aussi الناس اللي عندهم les points noirs بزاف ما ننصحكمش بيهم. Voilà, وبعد هاد l'étape كامل, c'est bon, نغسل mon visage ب le gel nettoyant تاعي وندير نابليكي هاد le sérum هذا تاع اللي مخدوم بال vitamine E, نابليكيه على كامل mon visage. يجي كيما هكا flacon فيه pipette. Voilà, donc تهزو هكا quantité معتبره وديروها على le visage تاعكم وديروا des mouvements circulaires على كامل le visage تاعكم. انا ما دار لي ni les boutons ni حتى حاجه. كاينين بنات قالوا لي بلي ما راهو دارنا les boutons, مش مليحه هاد la marque. Même انا كنت خايفه منها من الاول, mais ما دارت لي حتى حاجه كي درتها mon visage. Par contre انا حسيت بلي وجهي عطاتو un éclat, حسيتو بلي ابيض, حسيتو بلي عطاتو اشراقه. Donc ننصحكم به vivement. الناس اللي عندهم la peau sensible ما نريسكيش ما ننصحكمش به parce que قالوا لي بنات يدير les boutons. انا ما دار لي حتى حاجه. Voilà les copines, donc هادو هما les produits اللي راني نستخدمهم من mon visage للعنايه بالبشره. Donc voilà, كيما قلت لكم راح نبارطاجي معكم soon ان شاء الله la routine كامل اللي نستخدمها البشره تاعي, des produits واحد اخرين ماشي هاد les produits. Voilà, donc j'espère تكون عجبتكم la vidéo, تكونوا استفدتوا منها ولو شويه برك. الا استفدتوا منها ما تنساوش تخليو لي les likes تاعكم, les commentaires تاعكم وتشتركوا في القناه. ونقول لكم تهلاو في روحكم بزاف وشكرا لكم على كل حاجه, على le support تاعكم, على les messages, les commentaires, ونتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye bye.